فراق الأشقاء. عندما أراد الأسد إسقاط طائرة الرئيس السادات فأنقذته إسرائيل. من منا لم يقرأ أو يشاهد الأفلام الوثائقية واللحظات الأخيرة للرئيس المصري محمد أنور السادات وعملية اغتياله خلال عرض عسكري للقوات المسلحة المصرية، واحدة من أشهر وأبرز عمليات الاغتيال حول العالم. السادات كان وما زال أحد الشخصيات الأكثر جدلا في العالم العربي، نظرا لموقفه من إسرائيل التي خاض ضدها حربا واحدة من أكثر حروب التاريخ الحديث ضراوة في أكتوبر عام 1973. ومن نهج الحرب إلى نهج السلام الذي أثار استياء الشارع العربي تجاه الخائن للقضية العربية. لم تكن عملية الاغتيال التي قضى فيها السادات مصرعه هي الأولى، فقد سبق وأن خطط حافظ الأسد لقتل السادات، وحال دون تنفيذ ذلك المخطط رئيس الوزراء الإسرائيلي الأسبق مناحم بيجين. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو تفاصيل مخطط الرئيس السوري حافظ الأسد للرئيس المصري أنور السادات. أسباب العملية. صباح 18 من نوفمبر تشرين الثاني عام 1977 وصل الرئيس المصري محمد أنور السادات إلى دمشق للقاء نظيره السوري حافظ الأسد عقب مرور عامين على علاقات موتورة بين الحكومتين نتيجة توجه السادات إلى الدبلوماسية السياسية لاستعادة الأرض، بينما كان الأسد يدعي تمسكه بالسلاح لذات الهدف. أراد السادات خلال زيارته تلك إقناع الأسد بضرورة الحل السلمي مع إسرائيل، كونهم خسروا في حرب عام 1967 أمامها ولم يحققوا الأهداف المرجوة من حرب عام 1973، لكون الولايات المتحدة الأمريكية والدول الأوروبية تدعم الموقف العسكري الإسرائيلي، بينما يستغل الاتحاد السوفيتي حاجة العرب للسلاح فيبيعهم أفشل الأسلحة بأغلى الأثمان. في تلك الأثناء كان حافظ الأسد يتمسك بدعاية الحرب وشعارات القومية العربية للحفاظ على منصبه بعد أن قدم الجولان السوري لإسرائيل دون مقابل، حتى دون تمثيلية عسكرية. وفي ذات الوقت أعاق حافظ الأسد وصول القوات العربية إلى خطوط التماس مع إسرائيل في الجبهة السورية، وقطع عنهم الإمدادات والذخائر واللوجستيات لتتفرغ إسرائيل في تلك الحرب لتركز ثقلها العسكري على الجبهة المصرية. أراد حافظ الأسد استغلال الموقف وتبييض اسمه على حساب السادات، وأعاد تكرار دعايته التي تنص على تحرير الأرض المسلوبة بقوة السلاح. وكلما كان السادات يحاول العودة إلى الحديث لضرورة السلام، كان الأسد يتهرب من الحديث ويرد على السادات بأسلوب ساخر. خلال ذلك الاجتماع كسر حافظ الأسد البروتوكول المعتمد في لقاء الرؤساء، ودعا شقيقه رفعت الأسد للاستشارة، وقامت الدائرة الضيقة المقربة من حافظ بإعداد تمثيلية، حيث دخل وزير الدفاع السوري حينها مصطفى طلاس ليخبر حافظ بأن سكرتير حافظ عبد الحليم خدام ورئيس جهاز الاستخبارات السورية علي دوبة قاموا بتوجيه دعوة للقيادة القطرية لحزب البعث السوري للتصويت على اعتقال السادات في دمشق بتهم الخيانة القومية. أدرك السادات تلك التمثيلية وعلم أن الأخوان حافظ ورفعت من دبروها حتى يدعموا موقفهم في الشارع السوري خصوصا والشارع العربي عموما على حساب السادات ومساعيه في استعادة الأراضي العربية عن طريق السلام. لم تثمر زيارة السادات إلى دمشق، وكان حافظ سخيفا للغاية، حيث سمح لبعض رجال حكومته وأجهزته الأمنية بمقابلة السادات وتوجيه التهم له والتقليل من شأنه، حتى أن أنيسة مخلوف زوجة حافظ الأسد دخلت ذلك الاجتماع وناقشت السادات في مخططاته. لكن لماذا سمح حافظ الأسد لكل تلك الشخصيات بمقابلة السادات؟ وبماذا كان ينشغل تفكيره؟ التخطيط لقتل السادات. خلال ذلك الاجتماع تبادرت إلى ذهن حافظ الأسد فكرة قتل السادات الذي سيتوجه إلى تل أبيب بعد 24 ساعة من زيارته إلى دمشق.
لم يكن حافظ الأسد يستطيع اعتقال أو قتل السادات في سوريا لكي لا يتعرض لهجمة دولية تطيح بنظامه عن السلطة. في النهاية توصل حافظ الأسد إلى قراره، حيث سيرسل طائرات حربية خلف طائرات السادات، وما إن تغادر الأجواء السورية حتى تقصف الطائرات الحربية طائرة السادات، وبذلك يتملص من العقوبة ويكسب ود الشارع العربي المعارض لسياسة السادات. غادر السادات دمشق في الساعة 10 من صباح 19 من نوفمبر عام 1977 متوجها إلى تل أبيب، وبالفعل قام الأسد بإرسال طائرتين مقاتلتين من طراز ميغ 21 لتتبع طائرة السادات. رصدت وزارة الدفاع الإسرائيلية طائرتي الميغ رفقة طائرة السادات المتوجهة إلى إسرائيل، وعلى الفور قام رئيس الوزراء الإسرائيلي مناحم بيغن بالاتصال بالسادات وسأله عن الطائرات المرافقة له، وأجابه السادات بأن نتيجة اجتماعه مع الأسد كانت سلبية ولا يعلم مهمة الطائرات الحربية المرافقة له. فعرض بيغن تقديم الحماية للسادات الذي وافق على العرض الإسرائيلي دون تردد. أصدر بيغن أوامره لسلاح الجو الإسرائيلي باعتراض المقاتلات السورية وإجبارها على العودة إلى مطاراتها، وأعطى أوامره بإسقاطها في حال لم تستجب للتحذيرات. استجابت طائرات الميغ للتحذيرات الإسرائيلية فعادت إلى قواعدها، وحلت مكانها طائرات ميراج الإسرائيلية في مرافقة طائرات السادات إلى أن وصلت تل أبيب. فشل حافظ الأسد في إتمام مخططه، وفشل في تغطية خيانته على الجبهة السورية، واستمر في بروباغندا المقاومة والممانعة وتحرير فلسطين ورفع الشعارات القومية. وطيلة 50 عاما كانت تلك التمثيليات ستارا لحافظ الأسد ووريثه بشار للتغطية على خياناتهم وفسادهم في السلطة، ونهب 80% من الناتج القومي السوري لصالح الجيش السوري الذي تحكمه عائلة الأسد، والذي لم يطلق رصاصة واحدة في تحرير الأراضي المحتلة. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد أن طريق السادات كان صحيحا؟ وما هي النتائج المحتملة لو نجح الأسد في اغتياله؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.